اليوم غنشوفوا لي زابوي. هنايا قالك les appuis usuels et les calculs de réaction d'appui. On distingue dans la pratique des constructions 3 types fondamentaux d'appui qui sont. عندنا 3 انواع ديال لي زابوي. هنا غادي نشوف معكم اليوم غنشوف معكم غير لابوي سامبل. عندنا لابوي سامبل او اغولو، كيتسمى لابوي سامبل او اغولو. اشنو هو هذا النوع ديال لابوي؟ سو جونغ دابوي دون ليو ا ان رياكسيون ار ا، عنده ان رياكسيون ار ا هي هذه نورمال، هي هذا نورمال à la surface d'appui et il ne suppose pas un déplacement horizontal de la poutre. ما كيمشيش في هذا، عنده غير ان سول سونس. هذا الشيما ديال لابوي سامبل، الشيما ديال لابوي سامبل. هذا هو الشيما ديال لابوي سامبل. عندنا ار ا لو سونس ديال ار ا، وعندنا هنايا لو بوين دابوي، وهنايا سي لا بوتر. غادي نشوفوا هنايا هذا سي ان اكزامبل ديال لابوي سامبل. هذا ليكزارسيس سي ان اكزامبل ديال لابوي سامبل. عندنا ان بوتر، هذه ان فاصاد. دونك عندنا هنا ان بوتر، هي مكتوبه ان بوتر نازله على دو بوطو. ان بوتر نازله على دو بوطو سي ان اكزامبل ديال لابوي سامبل. وعندنا لا شارج ديال لو مور، هو هاد لا شارج وهاد لا شارج اي سون ايغو، هنا وهنا اي سون ايغو هاد لي دو شارج، وهنا يونيفورمومون ريبارتي. وهنا هاد لا شارج هي الشيما ديال هاد لو مور، هي هادي الشيما ديالهم. وعطينا لي ديستانس هنا حيت يسون ايغو، لان هاد لا ديستانس ايتيغال هاد لا ديستانس. دونك يسون ايغو لان عندنا ان مور، لا شارج ديال لو مور اللي نازله على لا بوتر. دونك هنا ان شارج يونيفورمومون ريبارتي سي كيو 1، وهنا لا شارج يونيفورمومون ريبارتي كيو 2، وهنا كيو 3. دونك كيو 1 و كيو 2 و كيو 3 يسون ايغو. غنشوفوا هنايا الشيما ديالها. عندنا عطاتنا الشيما، عطاتنا ار ا ار بي، وعطاتنا هذا هو الشيما ديال لي رياكسيون دابوي. عطاتنا هنايا هو الكوريجي ديال ار ا و ار بي. هنا نشوفوه اون ديتاي، هنا الكوريجي غنشوفوه اون ديتاي. هنايا اون ديتاي لا سوم دي فورس، هي هذه لا سوم دي فورس. La somme des forces est nulle suivant Y, OY est nul, ou la somme des moments des forces par rapport au point A est nul. وهذا le symbole ديال le sens positif. هنايا غادي نشوفوا هنايا شنو قال لينا. نشوفوا هنايا قالك à quoi égale Q. هنايا على حساب لي دوني فين هما هادو لي دوني، على حساب لي دوني. عندنا هنايا عندنا سميتو Q1 est égal à 750 kN par mètre، و هذا Q2 est égal à سميتو 4,5 kN par mètre. غادي نخرجوا لان Q1 est égal à Q3 est égal à 750 fois 2,48. نضربوها في هذه 2,48 هي هذه لانها يسون ايغو. دونك خرجت لينا 1860 كيلو نيوتن. و كيو 2 غنضربوها، هذه كيو 2 غنضربوها في هاد لا ديستانس، خرجت لينا 17,82 كيلو نيوتن. دونك لا سوم دي فورس suivant Y est égal à RA moins Q1 moins Q2 moins Q3 plus RB est égal à 0. و la somme عطاتني اشنو عطاتني هذه ملي خرجت هاد لا فورمول. عطاتني RA plus RB est égal à 3737,82 kN. D'abord, la somme des moments de force par rapport au point A est égale à RA fois 0 plus Q1 fois la distance من هنا لهنا plus Q2 fois la distance من هنا لهنا plus Q3 fois la distance هنا النص ديال هذا من هنا لهنا. هي هذه
عطاتني ار بي هنا فينال، عطاتني ار بي إتيغال 1868,91 كيلو نيوتن. دونك هنايا شوفوا ار ا ديجا عندنا ار ا بلس خرجت ليا في الاولى، ار ا بلس ار بي تيغالا 3700 هذا، غنشدو نخرجو ار اي تيغال هذا ناقص هذا اللي خرج ليا في ار بي، غتخرج ليا ار ا تيغال 1860. دونك ار ا و ار بي سون ايغو، خرجوا ليا سون ايغو. انا درتها هنا اون ديتاي وهنايا ها هي مخرجينها هنا ولكن ريزومي. هي ار ا إتيغال هاي ار ا بلس ار بي تيغال 3700 هنا، و ار اي تيغال 1800، ار بي تيغال 1860. وما تنساوش تابوناو في لاشين باش يوصل لكم جديد.